يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين وأزلفت الجنة للمتقين وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون هذا ما توعدون لكل أواب من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب هذا ما توعدون لكل أواب هذا ما توعدون هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب من خشي الرحمن بالغيب
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. صدقت يا رب العالمين.